السلام عليكم، مرحبا في دروس الصباح. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا فيه لي نيفو دو ماناجمنت. دونك فوالا اللي مازال ما شاف فيديو بريسيدون رجع يشوفوا، ولي فيديو لي 3 فيديو راهم مهمين بزاف. علاش؟ حيت هذا الشيء راه مرتبط. دونك فوالا معكم محمد بياض وغادي نشوفوا لي نيفو دو ماناجمنت. دونك ou bien les types de management. Il y a 3 niveaux. Donc voilà, le management s'exerce à tous les niveaux hiérarchiques de l'organisation. On distingue 3 niveaux de management. يعني قالك لو مانجمنت كتمارس على كل هذوك المستويات. هي الهيرارشيك دونك تيريتوبيا هيرارشيك دو لورغانيزاسيون. On distingue كنفرقوا ما بين 3 niveaux de management. Donc, niveau de management au type de décision. Donc voilà. Premier niveau, on a le management stratégique. وكيكون عنده واحد ديسيزيون، واحد القرار اللي هو استراتيجيك. سيتادير مانجمنت استراتيجيك كتكون ا لونغ تيرم، يعني كتكون على واحد المده، كتكون كنخططوا على المدى البعيد في لورغانيزاسيون. شنو خاصنا ناخذوا لو تيب ديال لونتربريز. دونك غيجي واحد الماناجر غيقول خاصنا نحققوا واحد لوبجيكتيف. دونك باغ اكزومبل هاد لوبجيكتيف هو واحد الشفر دافير اللي كيفوق باغ اكزومبل 5000 درهم. فوالا دونك ا لونغ تيرم، فوالا يعني واحد المدى البعيد. وديسيزيون هذا كيتسمى استراتيجيك. وكاين الماناجمنت تاكتيك. هي الماناجمنت تاكتيك ستادير يعني التاكتيك نهجيه، كنهجوها كتكون ا موين تيرم. كتكون دونك حتى نشرح ماناجمنت اوبيراسيون عادي يمكن لكم تفهموا. هذه الماناجمنت اوبيراسيون هي العمليه، هي اللي كنخدموا بها، كتكون في ارض الواقع كنطبقوها صافي. كتكون اكور تاع خدامين بها دابا في لونتربريز ديال خدامين بها دابا. والديسيزيون كيكون كيطبق اكور تاع نقدر نقولوا اليوم دوز يومين نطبقوا. دونك فوالا ولا غدا سوايع. دونك كتكون اكور تاع مي التاكتيك كتكون ا موين تيرم اللي كتجمع ليا بين الماناجمنت استراتيجيك والماناجمنت اوبيراسيون كتكون وسط منهم. والديسيزيون كيكون تاكتيك، هنا الديسيزيون كيكون اوبيراسيون. الديسيزيون كيكون تاكتيك ستادير هنايا كيكون اكور ا موين تيرم. دونك يقدر يكون المهم ما فايتش عام، دونك ما بين 6 شهور بحال هكاك. دونك فوالا 6 موا هكذا. لي نيفو دو ماناجمنت كاركتيرستيك دو 3 نيفو دو ماناجمنت، مميزات ديال كل ماناجمنت. هاد الماناجمنت استراتيجيك لوبجيكتيف ديالها شنو هو؟ L'objectif assurer la pérennité et le développement de l'entreprise. Donc voilà, le management stratégique هي كتعزز ليا الكونتينيتي. c'est-à-dire la pérennité هي الكونتينيتي يعني الاستمراريه والتطور لو ديفلوبمون دو لونتربريز. دونك المانجمنت استراتيجيك هي اللي كتطور ليا وكتخلي ليا لونتربريز تستمر. هي المانجمنت استراتيجي. دونك فوالا. والماناجمنت تاكتيك لوبجيكتيف ديالها شنو هو؟ لوبجيكتيف ديالها ابليكي لي ديسيزيون دي ماناجمنت استراتيجيك. دونك الماناجمنت تاكتيك هي بسبب شنو هي التطبيق ديال الماناجمنت استراتيجيك اون كويرونس افيك لو بروجي جلوبال، مع التوفيق هنايا بعين الاعتبار اون كونسيديراسيون لو بروجي جلوبال. لو بروجي جلوبال يعني هو داك المهم داك المشروع الكلي اللي باغي حنا نطبقوه. يعني هنا الماناجمنت تاكتيك هي لابليكاسيون ديال الماناجمنت استراتيجي. دونك هذا الشيء هذا سيتادير دونك لابليكاسيون دي ديسيزيون. هنا نقدروا نقولوا الماناجمنت تاكتيك هي لابليكاسيون ديال هاد الكونتينيتي اي ديفلوبمون ديال لونتربريز. هذه هي الماناجمنت تاكتيك. دونك فوالا جيسبر تكونوا فهمتوا. Le management opérationnel optimise l'utilisation des ressources pour atteindre les objectifs. Donc le management opérationnel هي اللي كتكون à court terme كتطبق عندي دابا. هي optimiser c'est-à-dire optimiser l'utilisation c'est-à-dire améliorer l'utilisation يعني واحد التحسين ديال الاستخدام ديال ressources دوك الموارد اللي عندي pour atteindre les objectifs باش نحصلوا على دوك les objectifs اللي prédéfinis اللي سطرناهم من قبل. Donc voilà. غنشوف دابا الاوريزون يعني لامباكت ديالها. لامباكت هنا كيكون ا لونغ تيرم. مانجمنت استراتيجيك كتكون ا لونغ تيرم. هذا الشيء هذا لوبجيكتيف كيكون ا لونغ تيرم. دونك كنقول اسيغ الاستمراريه
ولو ديفلوبمون يعني التطور ديال لونتربريز غيبقى عندي ا لونغ تيرم، مي هناك تكون ا موين تيرم. علاش؟ حيت كنابليكيو هادشي غادي كنقص دونك دي كرواسون. كنجي للماناجمنت اوبيراسيونيل اللي هي كتكون كور اي موين تيرم، تقدر تكون حتى موين تيرم. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا. لي نيفو دو ماناجمنت، caractéristiques des 3 niveaux de management. Donc voilà, management stratégique, management tactique, management opérationnel. Niveau hiérarchique aux acteurs concernés. Donc voilà, niveau hiérarchique. كتكون الماناجمنت تاكتيك كيف ما قلت كيكون داكشي ديك خواصن. الماناجمنت استراتيجيك كتكون تخيل معايا بيراميد هو هذا. الماناجمنت استراتيجيك في التيراتوبيه كتكون هي الاولى، هي في القمه بليزو. دونك فوالا. والماناجمنت تاكتيك كتكون انترميديير الوسط تحت من الماناجمنت استراتيجيك، عاد تابعها الماناجمنت اوبيراسيونيل هي اللي كتكون انترميديير اي فيبل اللي تحت هي الاخرى. علاش؟ حيت هي كتطبق على ارض الواقع، هي في القاعده في لا باز ديال هذاك البيراميد اللي قلنا. الاكتور كونسيرني بور المانجمنت استراتيجي شكون اللي عنده الحق يتخذ القرارات لي ديسيزيون في المانجمنت استراتيجي هو الديريكسيون جينيرال، هو المدير العام. الديريكسيون جينيرال هو اللي عنده الحق يتخذ الاجراء في هذا المانجمنت استراتيجي. مي المانجمنت تاكتيك كاين ديريكسيون فونكسيونيل، سيتادير هو الكادر سيبيريور هو اللي كيتاخذ ليه القرارات هنايا لي ديسيزيون في المانجمنت تاكتيك. والمانجمنت اوبيراسيونيل هي كتطبق في ارض الواقع، هو الشيف دو سيرفيس، يعني داك الشيف ديال العمل اللي كيدوي مع لي زومبلويي ولي كونطابل اكسترا. والكادر الكادر ممكن يكون عندي اجون تكنيك ولي زومبلويي حتى هما ممكن يتاخذوا قرارات كاين اللي تحت منهم. دونك فوالا هنا كيف ما قلنا كاين واحد الايغارشي، حتى هنا راه كاين ايغارشي بالنسبه للاكتور. دونك ديريكسيون جينيرال كيتحكم في كلشي اللي تحت منه، كلشي يسمع ليه. هذا حتى الاخر واحد ممكن يسمع للديريكسيون جينيرال اللي هو لي زومبلويي. دونك فوالا هذا بدوره اللي كيتحكم هاد الديريكسيون فونكسيونيل الكادر سيبيريور. هذا دابا هو كيتحكم في هاد لومبلويي، ولكن راه الديريكسيون جينيرال كيتحكم فيهم كاملين اللي تحت منه. دونك كيف ما قلت عندي واحد البيراميد. دونك فوالا هاد الاكتور كونسيرني التيراتوبيه هاد لوردر راه سيتان تري امبورطون، كل واحد كيتحكم في الاخر، وهذا ديما كيكون الفوق كيتحكم في كل شيء اللي تحت منه. بحال دابا هذا الكادر سيبيريور ممكن يتحكم فيه الشيف دو سيرفيس، الكادر اجون تكنيك امبلويي، مي ما يقدرش يتحكم في الديريكسيون جينيرال لانه كيبقى فوق منه. كيف ما قلنا انت بليزو انترميديير افيل. يقدر يكون هنا واحد الميكساج بارفوا، يقدر يكون هنايا مثلا هذا كيفهم هذا الشيف دو سيرفيس كيفهم في واحد الطاش اكثر من هذا مثلا، يقدر يعطيه يكون داكشي بالتراضي بيناتهم. دونك فوالا لي نيفو دو ماناجمنت كاركتيرستيك دي 3 نيفو دو ماناجمنت. دونك فوالا الماناجمنت استراتيجيك والماناجمنت تاكتيك والماناجمنت اوبيراسيونيل. الفيزيون نشوفوا شاك فيزيون كاركتيرستيك ديالها. دونك الفيزيون في الماناجمنت استراتيجيك كتكون واحد الفيزيون يعني من طرف هذاك الديريكسيون جينيرال اللي قلنا، كتكون واحد الفيزيون اكسترن يعني خارجيه اورينتي سير لونفيرونمون اكسترن دو لونتربريز. كنشوفوا واحد هذاك الديريكسيون جينيرال اش كيدير لورينتاسيون توجيه بالنسبه لونفيرونمون اكسترن. راه كاين انترن وكاين اكسترن لونفيرونمون دو لونتربريز. دونك فوالا كنشوفوا غي اكسترن يعني لو مارشي، كنشوفوا لي كونكيرونس المنافسين ديالنا في المارشي حنا كونتربريز باغ اكزومبل كوميرسيال او بيان اندستريال. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا في الفيزيون. فيزيون كتكون اكسترن وكنشوفوا لونفيرونمون اكسترن بالنسبه بور لونتربريز. الماناجمنت تاكتيك فيزيون انترن اي اكسترن، كتكون كتجمع ليا ما بين فيزيون اكسترن وانترن. هادشي علاش كتجمع ما بيناتهم بجوج. غنجي دابا للماناجمنت غنفوت هادي باش نرجع لها. غنجي للماناجمنت اوبيراسيون. الماناجمنت اوبيراسيون عنده واحد الفيزيون انترن، كتكون عندها واحد الفيزيون انترن داخليه وسط لونتربريز. كنشوفوا اش كيوقع، هي اللي كتطبق ليا اوبيراسيون العمليه كنطبقوها اكور تيرم يعني خدامين بها دابا حاليا اكتيالمون. هي انه هادوك باغ اكزومبل لي زومبلويي كيديروا لورينتاسيون توجيه ديال دوك لي ريسورس باغ اكزومبل ماتيريال دو لونتربريز كيخدموا بهم حاليا. مثلا فهمتي كيدوم لاتوليي كدا جيب هادي باغ اكزومبل هاد البرودوي اكس غادي يدوز من هنا لي بروسيس من غادي يدوز اكسيتيرا. دونك فوالا والماناجمنت
تاكتيك هي اللي كتجمع ليا مع واحد الفيزيون اكسترن كتاخذ من الماناجمنت استراتيجيك وكتاخذ من الماناجمنت اوبيراسيونيل اللي هي انتر. دونك فوالا الماتير دو ديسيزيون هنا شفنا الفيزيون النظره ديالهم. دونك فوالا وهنا كل واحد باش كيتحكم. هنا الماناجمنت تاكتيك كندوي على علاش كندوي على ديريكسيون فونكسيونيل هو الكادر سيبيريور. هنا الماناجمنت اوبيراسيونيل كيكون الشيف دو سيرفيس كادر اجون تكنيك امبلوي اكسيتيرا. دونك فوالا دونك هنا غنشوفوا لا ناتير دو ديسيزيون شوا دي دومين اكتيفيتي دي مارشي اي دي ستركتور. دونك فوالا هنايا الديسيزيون كيكون واحد الاختيارات ديال الدومين داكتيفيتي سا ديبون دومين داكتيفيتي ديال هاد لورغانيزاسيون يعني ديال لونتربريز. دونك فوالا هنا الدومين داكتيفيتي باغ اكزومبل شنو كدير يعني سبيسياليزاسيون ديال هاد لونتربريز. باغ اكزومبل كوميرسيال شنو لي برودوي اللي كتدير فيهم كوميرسياليزاسيون وكنشوفوا المارشي اللي خدام فيه اي دي ستركتور. دونك لي مارشي كنهتموا بالمارشي حتى هو كنهتموا بالستركتور ديال لونتربريز. بالنسبه للماناجمنت تاكتيك هو الجيستيون دي ريسورس اي دي ستركتور يعني التسيير ديال هذوك لي ريسورس سوا ماتيريال سوا ايمان اي دي ستركتور الجيستيون ديال ستركتور ديال لونتربريز. وهنا الماناجمنت اوبيراسيون كنديروا الجيستيون دي ريسورس وكنديروا جيستيون كوميرسيال والجيستيون دو برودكسيون اي دو لانفورماسيون. كنديروا جيستيون ديال هذوك الموارد سوا لي ريسورس ايمان سوا لي ريسورس ماتيريال وكنديروا جيستيون كوميرسيال تسيير تجاري وكنديروا جيستيون دو برودكسيون تسيير ديال داخل لونتربريز انترن اللي هو البرودكسيون يعني كيكون عندي باغ اكزومبل هذوك لي زومبلويي. دونك راه كنديروا واحد التسيير بالنسبه لو برودكسيون هذاك البرودوي ما غادي يدوز خاصنا نسيروا ليه واحد البون جيستيون باش يدوز باش ينجح لينا هذا البرودوي هذا ويكون بواحد البون كاليتي و بون كونتيتي. فوالا و اي لانفورماسيون. دونك فوالا niveau de management exemple de décision relative au niveau de management. نشوف واحد exemple de décision اللي كيتعلق ليا بال niveau de management. donc voilà management stratégique management tactique management opérationnel. هنا le management stratégique accroître le chiffre d'affaires de l'entreprise sur 50% 6 années. donc voilà هنا المانجمنت استراتيجي كيف قلنا هي 6 années donc à long terme وكتكون هنا باغي نطلعوا حنايا augmenter l'augmentation du chiffre d'affaires de l'entreprise sur 50% حوالي تقريبا 6 سنوات. من 6 سنوات كنطمحوا اننا نوصلوا لواحد الشيفر دافير تولي تحقق لنا لونتربريز اللي هو 50% باش غادي يتزاد من 6 سنين. pour le management tactique développer une compagnie publicitaire des produits. لكن نحاول نديفلوبي بحال غادي ندخلوا هنا شويه في الماركتين. دونك غادي ان شاء الله غادي نشوفوا في الاس 3 الماركتين دو باز و سام تري امبورطون ولا كتفهموا معايا الماناجمنت. دونك ما غاديش تلقاو مشكل فيه واصلا هو شي حاجه زوينه بزاف يقدر يفيدك في حياتك ابار الخدمه ديالك دونك شي حاجه مزيانه غادي نشوف ان شاء الله. دونك ديفلوبي ان كومباني بوبليسيتير دي برودوي وكنطوروا من سميتو البوبليسيتي يعني البوبليسيتي ضروري اوبليغاتوار خاصنا نطوروا منها pour vendre les produits باش يشهروا لنا البرودوي. البوبليسيتي هي البوليتيك دو بوبليسيتي سي ان تري امبورطون غنشوفوها ان شاء الله في الماركتينغ. دونك فوالا والمانجمنت اوبيراسيونيل ايتيدي لو مارشي اوبيراسيونيل هي عمليه كنيتيديو لو مارشي كنديروا واحد الدراسه ديال المارشي دو كوميرسياليزاسيون دي برودوي يعني المارشي لي تيب مارشي راه بليزير ديفينيسيون نجي ندخلوا. المهم هذا المارشي بليزير تيب المارشي دو كوميرسياليزاسيون المارشي دو كوميرسياليزاسيون هذا السوق التجاري ديال دي برودوي كندير ليه واحد الدراسه. كيفاش ندير هاد الدراسه؟ دونك فوالا غنجي باغ اكزومبل غادي ندرس لي كونكورونس ديال المنافسين ديالي غندرس لي برودوي وشحال ديال المنافسين ديالي غندرس البرودوي ديالي يعني غادي ندير مثلا واحد الغوكريتمون واحد الكيسيونير واش كيعجبهم شنو كيعجبكم في لي برودوي ديالي شنو اللي ما كيعجبكمش شنو هو. دونك خاصني نعرف لي فيبل ولي فورس ديال البرودوي ديالي باش نحاول اميليوري من البرودوي ديالي باش يعجب الناس. دونك فوالا هنايا ميتر اون بلاس ان بلان ماركتين هي هادي كنحاول نوضع واحد البلان يعني واحد الخطه ديال ماركتين وفيكسي لي بري دي برودوي وكنفيكسي واحد البري دي برودوي. دونك غنشوفوا هادشي في الماركتين
لي بري لي برودوي راه عندهم واحد لي بوليتيك، نقدروا نهبطوا البري، نقدروا نطلعوه، يقدر يكون طالع بزاف. هادشي غادي نشوفوا ان شاء الله ونفصلوا فيه. دونك فوالا كاين 3 بوليتيك دو برودوي كنوصلوا هادشي ان شاء الله. دونك بلا ما نكثر عليكم هنايا، management stratégique crée de nouveaux services au sein de l'entreprise sur CN. دونك فوالا هنايا كنحاولوا نكريو واحد نوفو سيرفيس، واحد الخدمه جديده اونسيان، يعني بارابور دو لونتربريز على واحد من هنا السنوات كيكون واحد ديسيزيون استراتيجيك كيكون. هنا المانجمنت تاكتيك روكريتي دي ريسورس ايمان. هنا كنحاول نحضر يعني دوك الموارد البشريه عندي، دونك دوك لي زومبلويي كنحاول نجندهم بهذا المعنى. روكريتي كتجند كتجيشهم باش يكونوا حاضرين 100% بواحد بون موتيفاسيون، بواحد بون انرجي، باش يديروا لي واحد هي ايون لو بروفي سويتي، باش نحاولوا نحققوا واحد البروفي اللي مرغوب فيه مزيان، يعني رياليزي واحد لوبجيكتيف بريديفيني مزيان. دونك فوالا المانجمنت اوبيراسيونيل ريديجي لي فيش دو بوست. هنايا اوبيراسيونيل كنحاول هنايا في هاد البارتي هادي سي تري امبورطون. باغ اكزومبل جا عندي انا، باغ اكزومبل انا واحد الماناجر، جا عندي واحد، حنا غادي نشوفوا ان شاء الله الماناجر وشنو هو الماناجر وكيفاش كنشوفوا واحد احسن الماناجر. دونك من هنا غادي يبان لنا الماناجر عنده واحد الدور مهم اللي هو كيديريجي لي فيشي دو بوست، كيحاول يكتب ليا لي فيشي دو بوست، هذوك السجلات ديال هذوك البوست اللي كاينين، كي ايفيكتي ان سيليكسيون دي كانديدا، كيحاول يحقق ليا واحد السيليكسيون دي كانديدا. باغ اكزومبل جا عندي انا واحد، باغ اكزومبل واحد الكانديدا، واحد المرشح باغي يخدم، دفع ليا السي في ديالو، خاصني نحاول ندير واحد السيليكسيون ونختار يعني لي بون كانديدا اللي ممكن نخدموا عندي ميور كانديدا، هذوك المترشحين اللي جاو فهمتي باغي نخدموا ابارتير ندير نغياليزي دي زونتروتيان، ندير معاه واحد لي زونتروتيان، وهاد لي زونتروتيان باش ندير مع لونتروتيان ونحاول خاصني نكون واحد الماناجر اللي هو مزيان. وكيفاش مزيان ان شاء الله غنشوفوا في الشابتر ديالها لو رول دو ماناجر والاهداف ديالو، وهادو من الاهداف ديال الماناجر هادو تغياليزي واحد لونتروتيان اي فيناليزي لو روكريتمون، وتوضع واحد اللمسات اخيره على التوظيف. دونك بحالاش يعني تشوف لي كومبيتونس ديال الكانديدا، تشوف دونك لي سافوار فير سافوار اتر ديال الكانديدا، دونك تحاول تختار لي ميور كانديدا من ابارتير هاد لونتروتيان اللي غادير معاه. دونك فوالا هنايا غادي نكون سيريت الشابتر الاول. هادشي هو اللي تري امبورطون في الشابتر الاول. دونك فوالا الشابتر الاول كان تري ريش وطويل بزاف، مي ان شاء الله الا بقى الوقت غادي نديرو ريزيمي على شاك شابتر. دونك بالتفاعل ديالكم باش كنزيدو، التفاعل ديالكم هو كلشي. دونك فوالا ان شاء الله غادي نشوفو في الشابتر 2 اللي هو البروسيسيس دو ماناجمنت. دونك فوالا هنايا ما نساش دير لايك وسبسكرايب، تشترك في القناه الا كنتي من المشتركين الجدد. دونك فوالا الا كنتي من المشتركين الاوفياء والقدام، ثانك يو سو ماتش. دونك فوالا خلي شي كومونتير تحفيزي، ما تعدلش لايك الفيديو. شكرا مره اخرى.